الشماريخ مرت من هنا، المدارج حمراء وبيضاء، وجمهور الاحمر والابيض يرفع ال rythme وكانه لاعب، كانه polyvalent، كانه صانع العاب في تشكيله النادي الافريقي. قد يقال في عرف الكورة انه الجمهور اللاعب رقم 12، لكن في قناعتي انه هذا الجمهور، جمهور النادي الافريقي، هو رقم 10، هو اللي يعطي الاهداف، هو اللي مهد البونتوات. لست في البومبونيرا ولست في سان سيرو، لا تحلم بالبرنابيو ولا ترى نفسك في الكامب نو، هذا ليس الفيلودروم.